Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
إنا خلقناكم من ذكر وأنثى إنا خلقناكم من ذكر وأنثى يا يا أيها الناس يا أيها الناس إنا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير بسم الله الرحمن الرحيم
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد قل إنما إنما إلهكم إله واحد فهل أنتم اللهم صل وسلم وبارك عليه ولا عليه صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله
الفردوس أهلا ولا على النار الجحيم وعبلي توبة واغفر إلهي لست للفردوس أهلا ولا أكوى وعبلي توبة وغفر صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك